ولا أحد يمتلك أي شرعية أو ميلادية للتشكيك في نوايا أي فرد من أفراد الشعب المغربي فيما يتعلق بنصرته للقضية الفلسطينية. لهذا نقول على أننا في هذا البلد نمثل ما يشهد لنا به الفلسطينيون سواء كانوا مسلمين أو الشعب، على أننا شعب لا يزين في هذه القضية، شعب لا يتجه بها، بل يدافع على هذه القلب ويحاول أن يرى النور في هذه الآخرة. لهذا نقول على أن هذا اليوم هو نداء من المغرب ومن نقابة مطلق الصحافة المغربية بكل إحراج بأن يستيقظوا مرة ثانية لإيقاف هذه الآلة الجهنمية لنكتشف كم كنا سيئين فيما يتعلق بنصرة من مات هذا اليوم تضامني لتذكر العالم أن هناك ظلما وقع على الشعب الفلسطيني. ذكرى اليوم في ظل العدوان، في ظل إبادة جماعية للشعب الفلسطيني، في ظل تدمير ممنهج لكل مقومات الحياة الفلسطينية خاصة في قطاع غزة من صحة ومن تعليم ومن مياه ومن مستشفيات وحتى الاعتداء على الصحافة والصحفيين. إذن هذه جريمة يجب أن تتوقف. نحن نوجه قسم وعبر الشعب المغربي الصديق والشقيق والداعم والذي يقف مع فلسطين دائما للعالم ليتحرك لوقف هذا العدوان. ونوجه الشكر إلى جلالة الملك محمد السادس رئيس مملكة القدس على الرسالة المهمة القوية التي وجهها بهذه المناسبة إلى الأمم المتحدة يطالبهم بتحمل مسؤولياتهم بالسلم والأمن الدوليين وبوقف العدوان وبالعمل على فتح آفاق سياسية لإنهاء الاحتلال وإقامة دولة. وهذه الرسالة تتكرر كل عام لجلالة الملك لتذكير العالم بالظلم الذي وقع ويقع على الشعب المصري. فشكرا لكم.